لحظة لحظة، قبل لا تقلب الفيديو هيك وتقلب وما تشوف هذا الفيديو، فلو تطلع بارقى مكان، باجمل مكان بالكرة الارضيه، ويا عالم ما ترتاح لها، يعني القريبين عليك ما ترتاح وياهم، ما راح ترتاح لو بارقى مكان. بينما اذا تطلع ويا شخص قريب عليك وتحبه ويحبك، لو في شارع فارغ او غرفة فارغه، راح ترتاح. اتمنى يكون مثل هذا رايي، واذا عندكم راي ثاني اكتبوه بالتعليقات. فدائما اختاروا القريبين عليكم بعنايه، لان والله العظيم اختيار القريبين عليك راح ياثر عليك بالايام الجاية. يعني انا مجربها هواي، ودائما اللي قريبين علي اختارهم يعني على الكيف، يعني اجربه مرة، مرتين، ثلاثه، اربعه، مو قبل انطي كل شيء عندي. اتمنى كل التوفيق لكم واحلى متابعين باليوتيوب، احبكم كلش هواي. وهذا الفيديو اريده 10,000 like، اي 10,000 like و400 تعليق. bye حبايب.